اعذروني حضراتكم، فأنا مريض برياض السنباطي، ليس فقط لأعماله الخالدة، وليس فقط لقرار اليونسكو باعتباره أعظم موسيقي في العالم، ليس فقط لتجاهله طوال حياته بحيث لا يوجد له تسجيل مصور واحد في مصر المحروسة. أنا مريض برياض السنباطي لأن من لا يتحرك للحن رياض فليسأل نفسه أين يوجد الخلل. انظر انظر، فقد صار الغناء تفاهة وبلاهة، ضحلا خيال مآتي، والعابثون هم النجوم وكيف لا، والرقص بالعريان بعض سماتي، ألحانهم كغثاء وهم زائل، إنتاجهم في اليوم بالعشرات، صخب وطبل يا لطبل سماعنا قد مزقته جحافل الآلات. إعلامنا فتح المجال لغيهم، صالوا وجالوا والمقدر آتي. من يوقف السيل الرديء بأرضنا؟ من يوقف السيل الرديء بأرضنا ويعيد لحنا حالما النغمات؟ عملاق ما جاد الزمان بمثله، فالشرق في قلب الجوى سنباطي. كم مرة تاه الدليل بحينا، احتار من ماضي الزمان وآتي، والذكريات أطلال السنين، وليتها عادت تجدد حبنا بصفاتي. والهجر ألوان الغرام نسائم، ومن الجنوب تفوح بالعطرات، من أجل عينيك غنت كوكب الشرق للفيصل الفنان إبداعاتي. شمس الأصيل وقد تهادى نورها أملا يبدد حالك الظلمات، والليل أقبل والعيون مدامع، والسهد كأس مؤلم القطرات. وغلبت صالح في الأحبة بعدما تركوا فؤادي يعزف الأنات، والحب وصل أو فراق ربما، اليوم دمع في غد بسماتي. هذه الدنيا أقمنا بروضها زمنا، واللحن يسكن عمرنا سنباطي. ويطل فجر النور في أكواننا، ولد الهدى نزلت به الآيات، وحديثنا للروح يبقى دائما، ومع الدعاء لغافر الزلات. وإذا الوفود من الحجيج تقدمت في رحلة الإيمان في عرفات، والقلب يعشق والعيون مدامع، غفران ربك واسع الرحمات. والقلب يسأل هل وفيتك مادحا؟ أبا الزهراء، في شعري وفي كلماتي، والنيل يمضي في عطاء دائم عبر الزمان ليروي قاحل السنوات. ما سر هذا الخلد في ألحانه؟ الصدق فيها والعبير صفاتي. أهرام موسيقى تلف كياننا، والعود قلب هامس الخفقات. يمضي الزمان يهيم في سنواته، واللحن باق صادق النغمات.
ظلموه إعلاما، ظلموه إعلاما وتلك حقيقة، ونسوه في بحث وفي ندوات. فلاح طين الأرض، فلاح طين الأرض راح مرددا لروائع الألحان شوقيات. رامي رامي الذي سكب البيان بلاغة، وعلى يديك تناثرت آهاتي. من غير عودك يا رياض مواسيا، من غير عودك يا رياض مواسيا، عند الشدائد تولد العزمات. يا مبدع الشرق، يا مبدع الشرق، ماذا دهاكم؟ لا تتركوا الميدان والساحات. البعض تجرفه الرياح كأنما فقد الشراع وتاه في الطرقات، والبعض راح وبالسكون مجاملا، والبعض غاب وفي عميق سباتي. أنا ابن الشرق، أنا ابن الشرق، لن أغير جلدتي، فرياض يعكس جوهري وسماتي. يا صاحبي لا تأسى على حال، يا صاحبي لا تأسى على حال، يمضي الزمان ويبقى اللحن صنباطي.